اللهم صل وسلم وبارك عليه. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا صفي الله. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا صاحب الشفاعة. أدركني يا رسول الله. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد النبي رحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربي في حاجتي ونسبة الحاجة مسيح إلى ربي. الذين يؤمنون بالجبال